هذيك غنيه ميرسي عاشك انت اليوم جيت بحثينا باش تعمل ديسيون تاع دوتوريناج لافاتيك هاك ولا اكزاك نبداو بالبارتي كور قبل البارتي فيزاج عندك شي قلق عندك شي وجيعة عندك شي ملاذ تحس فيها قدام juste une petite douleur mais c'est supportable au niveau des transverses c'est tout نشوف الفيزاج عندها اودام باهي عندها ريتراكسيون دو لا بو كبيره زادا انور وعندها شويه وجع هوني فما وجع انا هكا ان تيومون بتيت دي بيكوتمون لو بروغرام دو ريدوكاسيون تاعها il comprend 12 séances de drainage lymphatique Au cours de ces séances, je vais nous faire des séances combinées entre le drainage lymphatique pour le visage et le drainage lymphatique pour le corps. Je ne sais pas, après ces séances, Inch'Allah, tu vas faire tout ce qui est étirement, tout ce qui est odème, tout ce qui est gère, ou la baisse, ou tout ce qui est faire. Obligatoirement, ou il est indispensable, après le lifting du visage, il faut par obligation le drainage lymphatique. Sinon, باش تقعد لنا الاوديم ما تتنحاش باش يقعد لنا النفاخ الليكيد لافاتيك باش يقعد محصور فهمت حتى الريزولتا نتاع لافاتيك ماهيش باش تظهر بالكدا بالنسبه للفيزاج الدريناج لافاتيك قداش نعملو وقت نعملو طول بعد لي بوسيسيون والى لافاتيك والى انجكسيون دي غريس اللي فين تاع الدريناج لافاتيك اللي باش نعملوه باش نحيل الريتراكسيون دو لا بو اللي عندها وهي لي تري امبورطون عندها وعندها الاوديم او نيفو دو فيزاج او نيفو دو فونتر